انت انسان زين وفي وجهك فيه الخير. انايا جيت باه دير لي الفيزا في ال passeport. حنا حوسوا نديروا الخير. السيد هذا بروحه اللي راني دايك عنده يخدم مع واحد يخدم في ال consulat، ومن هذه الساعة دير باللي الفيزا راه معلقه في ال passeport، يدك على 600 حمراء. شوف انا الدراهم عندي. واه. انا المهم ديروا لي الفيزا في ال passeport. يا ودي خطاك الحساب، طلب ربي يلقوه في القهوة. هيا. هيا تمشي. يلا. لا ما لا دراهم، انا بلا دراهم انا ما نقضيلكش كاع. صحيت احرز يعطيهم لك phobie، الله يرحم الوالدين. ها هاي لا ما تقولي لا ناس ملاح لا والو، الدراهم هما الناس ملاح، انا بلا دراهم ما نقضي والو. ما انا نهضر معاك ما تقوليش منا ولد خالتي ولا الله يرحم الوالدين. عبد القاهر. السلام عليكم. اهلا. محمد. اهلا. خويا. كيف عبد القاهر؟ ريحو ريحو. غايو. يا درا محمد كاش جديد خويا؟ يا خويا جديد من عندك، يا درا قضيت لي l'affaire تاع ذوك الشجرة. شوف الثلاثة الاربعة الاثنين الثلاثة الاربعة تكون معلقه سير. ماشي عبد القاهر خويا باش كي تقضي لي الجماعة تتلاها لي بسي زيتوني. محمد راك مفاهمه خويا؟ راني مفاهمه على الكبيرة والصغيرة. كيما فهمك سي محمد، 600 حمراء، 400 l'avance مع ال passeport و200 حتى تعلق الفيزا تجيبها لنا خويا. شوف عبد القادر ما تزيرونيش، انا الدراهم نعطيكم، ما تنساش الدراهم اللي غادي نعطيهم لك. الذهب تاع المراة راني بعته واني داير فيكم الثقة، وها ال passeport كل شيء راه هنايا. صاي ما كاش مشكل. اسمع محمد، الخطرة الجاية كي راك فاهم وكل شيء غير معاه direct، ما كان علاه تجيبه لي ولا من دروك دير روحك باللي راك طاير في الطيارة. اتقهو اتقهو. لا لا روحوا خويا. ياك. روحوا. هيا صح هيا الله يسهل خويا. صاي ما كاش مشكل خويا. صح. ازكي la voix la voix. حلو المحلو. زكي زكي محلو، حننها حننها، دير لها الموسيقى. محلو مليح للقش مليح للشعر. محلو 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 محلو. اروح انا اروح اروح محلو. هيا بعدني. راني نزكي مانيش نزكي. ها؟ انا شدت لك. محلو محلو. ما صباح راني نزكي، انا شاني نقول؟ راني نقول جي. تقول لي ضدارة ما عندك هنا، زكي مليح. خليني انا نسوق وتنزل عيط. بس عندك لسان حار. هاو بس كي ندير معاك. شوف غادي تطلع دروك وتطفى في الديار، دار بدار تطب فيها دروك. كيف انا نطلع للديار وانت طب انا دار بدار؟ انا facteur. ماشي facteur، انا facteur تطلع في الديار. احلاك معدود عليا بابا. شوف غادي ندير لك 10 ايام ميزابي. علاه راك عندك شركة نتايا؟ واه شركة. بصح شنو غادي نقول لك، عندك لسانك حالو، كون جا راسك كيما لسانك ما يخصنا والو. روح دمري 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 دمري، خلينا نقلعوا منها. الله لاقينا يا ربي على ما صبحت اليوم. حاسديني في الحومه ياه، تقول عندي مبلقه. اشري جديد. ها هذه في راي. شري جديد. شري جديد وخدم به. هاو خاطر هذه توكلك الخبزة دوك bien sûr تظل شري جديد. bien sûr. شري جديد. هاو انا مصب على واحد كيفك bien sûr ما نربحش. يا ربي خمسة في العينين. محمد. وري. خويا. ça va شوية خويا؟ الحمد لله خويا. هاك تشوف اخويا الانسان راهي قاسي، بغاو ياكلوني. ودائما مع هذا ال ferraille. يا صاحبي يا محمد خويا، هذه تقول نوض نقيسها مع جبل. هذا ال ferraille يعري مولاه تاع ما خلى فيا والو، وهذا الهم اللي معايا ثاني معاه، جوج ferraille راهم معايا. اسمع محلك بدل. هادي باش نبدل اصاحبي، انا عندي ولد خالتي في الالمان شاري لي l'auto 99، قال لي دير لي فيزا روح تربدها وتهود، ونجي هنا نولي نخدم غير مع ال grossiste كلشي بالبطونه. المشكلة الفيزا ما كانش، 3 شهور من يدير demande والو. وري la faute تاعك خويا، لو كان هضرت لي هذا شحال لو كان راك علقت الفيزا. تاع شحال كاين كيفك هادو؟ بالك 20 واحد غير اللي نقولها يقول لك وانا هضرت لك، انا عاطي 10 دوسيات والو. اسمع السيد هذا اللي راني نهضر لك عليه يدخل لداخل ال consulat ويعلقها لك. وربي. والله. قول لي وشحال يديرها السومه؟ عليك ب 600 حمراء. 600 حمراء. 600 حمراء تعلقها. شوف نعلق الفيزا 600 حمراء ولا خضراء ولا صفراء، انا دايها معلقها معلقها. وين نروحوا له؟ هيا وين نروحوا؟ تروح معايا دروك؟ واه. هيا بس دروك اطلع اطلع. بيشا روح بيشا. صاي صاي صاي. عند الاخر. هيا اطلع محلو محلو. مشي. تبني مخلوع. شو حلوش خويا، راك كي خويا عند ربي. هاد القضية قولي لي راك sûr باللي كي نعطيه 600 حمراء يعلق لي فيزا، قولها لي الا فيها affaire louche علمني من دروك. هواري الله يرحم الشيباني، هاد الهضرة ما يشقاش تهضرها لي قدام السيد، على بالك كاع الخدمة اللي خدمتها غادي تخسرها لي. صح. اتمشى اتمشى. ان شاء الله روح. قد صباح الخير. صباح الخير سي حبيب، كي راك لاباس؟ هيا الحمد لله. تفضل. ما سقسى عليا حتى واحد اليوم. اليوم؟ واه. لا لا صح قادر. هيا صحيح صح. صح الله يحفظك. Continuation. صحيح. سي عبد القادر، اهلا اهلا خويا، كي راك؟ السلام عليكم. Ça va؟ Ça va؟ لاباس؟ هيا محمد. هيا لاباس. قدمك سي الهواري. خيار الناس. ريح هواري، ريح ريح ريح. سي عبد القادر، واه. اتهلا لنا في الهواري، انني رايح عندي صوالح. كاش مشكل؟ واه. شوف لنا كاش. هيا شوف لنا. صح. عافيك محمد. السلام. كي راك خويا لاباس؟ هيا الحمد لله نشكر. كي سماك الله؟ الهواري الهواري. ما قالكش محمد؟ صح، الناس راهم بزاف وكل شيء. تسمى جيت على ال problème تاع الفيزا. شوف خويا، كيما فهمني سي محمد، دراهمي راهم تحتي وراني جاي معول، غير شوف كي دير لي خويا. ماشي كاين problème، السيد اللي نخدم معاه في ال consulat داخل خرج congé ça fait 2 jours. لاقين انا من نهار لازق في هذاك بيشا لاقين لحقتني حتى لهنا. لا لا عندك السهر ان شاء الله. على بالك انايا المراة تاعي المانية ونسيبتي راهي هنايا، وعجبتها la mentalité تاع les Algériens وكل شيء. تسمى قالت لي لو كان نلقى واحد Algérien وناس ملاح وكل شيء نتزوج انا وياه، و en même temps تخدم له كواغطاه وكل شيء، ولي يطلع ويهود وكل شيء، c'est bien. خويا لا فيها كواغط والله، تسمى هو كواغط الفيزا غير كيف كيف. راني قابل خويا، راني قابل. شو كاين problème؟ تعرف شوية الالمانية هكا شوية؟ انا ما نعرفش خويا، طردوني سنة اولى. شوف حاجة سهلة، العربية تاعنا الهضرة normale، شو ولا تزيد لها ein. تما غير كيما هضرتنا نزيدو غير ein. ايوا سهلة، ما كاش مشكل. ها هي لاشات، ها هي باش تشوف سبحان الله. ها قابل قابل. نال نال نال. قابل قابل قابل. قابلين قابلين. صحيح. ايش الايزن الايزن؟ Ja. شاك تقولها؟ قلت لها ناس ملاح با يتزوج وكل شيء. ملاحين ومتزوجين قابلين. اسمها ein سيفشن ازرق. Ja, ja, ja. شاك تقولها؟ قالت لي الدراهم. الدراهم كاين كاين. من تجيباين دراهم؟ سهل. صافيون بايعان ذهب الشيبانيه كاين. شيل الايسن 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 تشارج. Haben Sie Limonade? شا قالت لك؟ قالت لك بيع ليمونات. Ja. قلت لها بيع ليمونات، ما نبيعش ليمونات. بايعين مع حلوين مع بيشاين دوران في الزنقاين الفيل البيضين خدامين بدراعين. شوف الهواري خويا، الشيره باقي لها 20 jours تكملها الفيزا، تسمى يليق لها تروح. انت وجد دراهمك القضية سوالده باش تزوج معاها، هي تروح ترسل لك الفيزا spéciale وتطلع انت. خلاص هذا اليوم الصابيان بايعان، اليوم البيشاين، وغدوه زوجين نعطوها للالمان. من بعد الله يعاونكم. براسي ما يطيق اليوم عبد. طيروه طيروه يا تبلادي، بالك داير كيما هكا ما تحشمش، ما تعرف واحد مقيل واحد راقد واحد مريض. حاجة ما تزقيش، انا جيت على خاطر ولدك عبد القا، عطيته دراهم 600 حمراء باه يدير لي الفيزا 3 شهور ما باش. ليا قالوا لك راني حاله consulat هنايا. شوفي الحاجة تيا وياه راكي فيفتي يا والله لا نشكي بكم، والله ما نطلقكم. تشكي؟ واه. هيا طير شوفي. شوف والله العظيم والله لا نشكي بكم. صح. دراهمي premier étage. صح. بيشو. ويري. تاكو. كان اخويا. شنو؟ الله يقلعك الله يقلعك. هيا شرب كاس البن. حوس عليك في الدار قالوا لي راهي cassée. واني cassée نيشان. عندي هضره معك. خير ان شاء الله يا ربي. خير ان شاء الله. كاميو كاميو شوف يا كاميو وين خويا ماله؟ بصح على بالك فيها موتير محايلك مع الطريق. والله مي قالوا ما تلصقش معايا. الله يبارك. شوف انا قاعد نخمم ان شاء الله غادي نتزوج نخلص كل شيء بالبركة على خويا وعمارة الدار ان شاء الله. justement خصني واحد شوية دراهم زعما قلت بغيت نبيعها، قلت يدير البراني، قلت حبيبي بيشا. بارك الله فيك. شحال المكتوب ان شاء الله؟ هذا ferraille على بالك خويا. انا الناس اللي عاودوا البيع عطوني فيها 12 بصح ما بغيتش. ها؟ عطوني 12 مليون. عطاوك 12 مليون. بيشا ها الشيطان، ها انت خويا بصح انت وهذوك ماشي كيف كيف، انت بيناتنا الملح. انا غادي نعاونك mais قلت لي العرس وكاع. انا خويا نعطيك 4. شو 4؟ راني خاونا هنا عطيني 4. زيدنا شوية انا خويا. نزيدك واري خويا، تنزيدك تعطيك 4 واري خويا، تعطيك 4. الشيباني، حمي الشيباني، حمي الشيباني ياك خويا، وين نتزوج؟ تعاون تعاون في خو. مين انت خويا وكليم ملح في رحبه وكاع؟ غادي نعطيك 5 ملايين. وين تنديها؟ اروح عندي الدار نعطيهم لك. اما لي شوف، انا غادي نروح للدار دروك مع العرس راني مخوف. بغيت نعطيك عربون نعطيك عربون. لا لا صايت اخويا، دوك انا كامل مخليه لك من دروك. مع العرس وراني مشلوش نبدا نلحق وانت بصحتك. ايا صحتك صحتك اخويا. وري وري اقرقبوا من عندي تاع العرس خويا. الألمانية. الألمانية جبت لك على حسب دراهمك، ما كان لا الألمانية لا زوج. خلا دار بويا، جابت لي شحشبونة. شحشبونة؟ تاع الشحشبونة هذه. ابويا شحشبونة الواري. ادي ولا خلي. راه عليا. وراه الشعر صبر، وراي الفيزا، الدراهم واللوتو. اللوتو يلا الألمانية ما كاين، الصافيان بايعان والهواري هبلاين. هذه هي الخرجة تاعك، هالعبي استشري هلعك. اسمع يا الحاج، انا درتو لي السينما قدام الجوارين، ادو وروحوا بعدوني، ادوا عليا الحبيبة يا سيدي، ادوا عليا الحبوبه. 9 1 2 3. ما حلوين المانيا ما كاين، ما حلوين، ما حلوين، محلوين. هذه la voix، هذه la voix، هذه محلوين، هذه la voix. كيف محلوين؟ محلوين، مليح الشامبو، مليح على الشعر، مليح على الغسيل. الالمانية ما كاين، محلوين. تعقل كي كنت لي ماشي غير العمام هذا اللي يدور، الدنيا ثاني تدور. انت كنت داير فيا البنكر، خدم نيشان تاعها ما عينكش قول لي. صح صحيح صحيح، نخدم نيشان. خف صح والله ما تربح. بيشا عيط مليح. بيشا اسم تاع قط هذا بيشا، ربي يخلص فيك ان شاء الله. محلوين محلوين محلوين. شوفي بختها مليون بونقلش كيف يا الاخرين كريم بونقلش. خوف مالك ما سمعش. هذا كيف ابويا ما سمعش. صار يصير ديالوج مش هكا. المهم يقول ركبني البيسكليت انا الاول، ركبتها في الحمر، ركبني الكوستيمات، لبستهم لي. حوجي انا في حماية. حوجي انا في شيخي، حوجي انا ما تستاهلهاش يا شيخي. برا برا. حوجي انا في حماية وتبرات انا في حماية. حوجي انا. هادي انا غادي تقطعي لها الناس باقي لا عرفت تكملي لها. الشيخه اسماكي كيف انا نقطعك؟ قلت لك ذاك النهار كيما قال عبد القواه نيشان نيشان. اي فاصي بحلو ابلع على الخسير، ابلع على السريرات، ابلع على القاس، خربتها بوتع الطرف. شرب دين هنا هذا.